عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في سيونس جديدة. دونك باش نكملوا نحكيو على السيتس نتاع الكرهبة. حكينا بريسيدامون على كيلكوز ايفولوسيون اللي صاروا دونك باش الكرسي نتاع الكرهبة معناها ولا سيف لي باساجي. دونك اليوم باش نكملوا نزيدوا نحكيو اكثر على البارتي اللي لي اكثر بالكونفور. دونك اون رابيل انه اللاyout فينال معناها نتاع الكرسي اللي لقيناه انه يبدا هكايا. هذا الباك ريست نتاعو ولهنا عندنا الهيد ريست. باهي دونك سي بون كرسي كيف هكايا ستاندار. دونك لهنا حاجة عادية معناها جوست فيه 3 بارتي. لاسيز اللي تقعد عليها الباك ريست اللي هي باش معناها فا سوبورتي الظهر، وهذه الهيد ريست. دونك بعد لي بارتي هذوما ولاو معناها يتحركوا adjustable selon العبد اللي يقعد. دونك اكثر حاجه ستاندار هي انه التقديم والتوخيل نتاع الكرسي. دونك الموفمون هذايا عادي على الاخر نلقاوه معناها في الكرهبة الكل ماهيش حاجه ياسر جديده. دونك لهنا الاجستمون نتاع يقدم ويوخر معناها لهنا الكرسي ينجم يكون ميكانيكال، يعني فوالا فما ان لوفيي وعبد بالبوا نتاعو كو سوسوا يقدم ولا يوخر الكرسي. كيما زاد نجم يكون الكتريكال. دونك لهنا فما موتور الكتريك مع اون راي كسكه هكايا. دونك الموتور هذاك يمشي ويجي عليها وهذا مربوط بالكرسي. دونك الكرسي نتاعنا يقدم ويوخر زاد. دونك لهنا كيف دونك من بعد صارت اون ايفولوسيون تاع انه الكرسي يطلع ويهبط. دونك لهنا فما الهايت adjustment. دونك لهنا كيف بالنسبة للعباد معناها اللي قصار هكايا شوي ماذا بهم يطلعوا في الكرسي pour avoir une meilleure visibilité ويبداو مرتاحين أكثر معناها وينجموا ينظروا لي ديفيرون بارتي اللي في الكرهبة واللي في الكيس. بالنسبة للعبد مثلا طويل برشا ساعات يبريفير انه يهبط الكرسي باش معناها يلقى كيما نقولوا نحن راحته في الكرهبة، ما يبداش عالي برشا معناها ما يبداش قاعد وراسه قريب ياسر للسقف. زاد كيف كي تبدا البوزيسيون دو كوندويت معناها كي هابطه بلوطه سا دون ان اسبي بلو سبورتيف معناها للسواقه نتاع الكرهبة. دونك هذا بالنسبه معناها الادجستمنت ستاندار. دونك بديتنا هنا كيف لهنا نجم يكون ميكانيكال والا الكتريكال. دونك الريغلاج اون اوتور نتاع الكرسي كيما نجم يكون دونك ميكانيك كيما نجم يكون الكتريك بدا بوطون ينجمو يبداو في جنب الكرسي والا في البانو نتاع الباب اكسيتيرا. دونك من بعد لهنا كيف الادجستمنت نتاع الباك ريست كو سوسوا باش تقدم هكايا معناها بوغ انكليني والا معناها باش تنقص في الانكلينيزون يبدا قدام. دونك لاجوستمون معناها الادجستمنت هذايا نتاع الباك ريست عباره ساعات مثلا لهنا تنجم واحد يلقى كالعجله يبدا يدور فيها باش يوخر الكرسي كيما ينجم يلقى متي لوفيي ويوخر هو بدن الكل. دونك كان يحب مثلا يتكى باش يرتاح ولا بوغ افوار اون ميور بوزيسيون دو كوندويت باش يرتاح ظهره. دونك زاد كيف الادجستمنت هذا ينجم يكون دونك ميكانيكال والا الكتريكال. دونك لهنا نحكيو في لي بوزيسيون العاديين اللي نجمو ريلاتيفمون نلقاهم في اي كرسي مثلا. ولا ساعات عبد بعد ثنيه طويله في اوتوروت باش يمشي هكايا مثلا في بعد كيوسك ولا حاجه باش يرتاح شويه. دونك يبو انكليني الكرسي نتاعو. دونك الحاجات الستاندار اللي بالنسبه للابويتات ولا الهيد ريست هذيا دونك اللي نعرفوه انه تنجم تطلع وتنجم تهبط، يعني هذايا سا سو في كالعاده سواء ميكانيكلي ولا الكتريكلي. دونك لهنا حكينا في لي موفمون ستاندار بالنسبه للي 3 زيليمون برينسيبو نتاع الكرسي. دونك توا باش نزيدو نحكيو اكثر اون ديتاي اون سكي كونسيرن الكونفور.
معناها ديكو باش انه العبد يبدا مرتاح بالحق معناها وفي الكرسي ماهو جوست يعني لي بوزيسيون هذو ما تقولش عليه العبد والكرسي سون سيباري مي تو باش نزيدو نحكيو على دوطخ تكنولوجي ودوطخ كونفيغوراسيون اللي خلاو تقولش عليه معناها العبد انغلوبي في الكرسي اللي هو فيه دونك يحس بكونفور اكثر وستابيليتي اكثر مثلا سورتو معناها في لي فيراج وكل شيء العبد ما يحسش انه معناها قاعد يميل ولا حاجه دونك بور سا باش نعملو ان بتي ديزاين 3 دي نزيدو نحكيو فيه معناها على الادجستمنت هذوما والسيتينغز هذوما باش يخليو العبد انغلوبي في الكرسي اللي هو فيه دونك لهنا بور كومونسي باش ناخدو دونك كرسي بلوز او موان هكا دونك هذيا اون بارتي هكا دونك البارتي هذيا اللي شيرت لي با لهنا زاد كيف كيف باش ناخدو اون ستركتور باراليل لها شوي فوالا دونك بلوز او موان باش تكون عندنا حاجه تشبه الهكاية شوي دونك جوست نبداها هكا فوالا دونك العبد باش يقعد لهنا الظهر نتاعو باش يكون موجود على البارتي هذيا هذوما زوز سو سون لي كوتي كي فون انفلوبي معناها البيرسون اللي باش تقعد لهنا كيف زاد لهنا ce sont les deux côtés qui enveloppent ساقين من l'autre وكالعادة دونك لهنا عندنا الهيد ريست نتاعنا دونك لهنا اون فيو 3 دي باش نحكيو اكثر على لي فونكسيوناليتي اللي تزادوا دونك صحيح سا باغي انه الكرسي جوست معناها ان اليمون باش العبد ينجم يقعد وبور كوندوير الفيكول نتاعو مي لي تكنولوجي اللي موجودين اللي فيه والفيتشرز اللي ولاو فيه سورتو معناها في لي مارك بريميوم دو غام انو خلاو ما عادش ليليمون هذايا جوست عنده الغول نتاع لاسيزا كها دونك parmi الحاجات اللي تزادت انو لهنا لي دو بارتي هذوما دونك ولاو adjustable يعني اذا كان باش يقعد عبد كيما نقولوا الترون تاعو عريض وكل شيء ينجم يتحكم في الاجستمون معناها في الكونفيغوراسيون تاعهم باش يبداو محلولين باش ما يبداوش يقلقوه في الدورسوات نتاعو كان مثلا قعد عبد دونك الترون تاعو جويد شوي بالنسبه للي فيراج يلفو افوار معناها دو لا ستابيليتي وكل دونك ينجم يريقل البارامتراج والكونفيغوراسيون تاع لي دو بارتي هذوما زوز باش يتسكروا هكايا عليه دونك في لي فيراج بدنو ما يميلش ما يحسش روحو معناها الكرسي واسع عليه برشا دونك il en est de même بالنسبه للي دو بارتي هذوما زاد كيف دونك يكونوا adjustable يعني دونك كيف en ce qui concerne بالنسبه للعبد معناها البدن نتاعو عريض دونك باش يحلهم باش ما يحسش معناها بقلق لي ميسكل نتاعو بالنسبه للعبد معناها يحس ان الكرسي واسع عليه شويه ينجم يليقل معناها لاجستمون نتاعهم باش يتسكروا هكايا ويحس روحو بيان انغلوبي في الكرسي نتاعو دونك كيف لهنا بالنسبه للابويتي حكينا قبل قلنا اني تنجم تطلع وتهبط دونك توا ولينا نحكيو على ابويتي تنجم تقدم وقدام وتنجم زاده توخر يعني جونغ لهنا سا ديبون من العبد ظهرو كيفاش فما عباد اللي تلقى ظهوراتهم دونك مقوسه وبونشي شويه قدام دونك لابويتي يلقاها التالي برشا دونك لهنا البارامتراج معناها الادجستينغ هذايا يخلي انه لابويتي تنجم تقدم دونك بور افوار سيبورت للراس نتاعو وقت اللي هو يسوق زاد كيف فما عباد
كاللي they want to chill هكايا ساعات، دونك لابيتات هذه يحب يوخرها شوي باش كيما نقولوا ينجم معناها يسوق في بوزيسيون بلوز اليز ويبدا معناها الونجي في الكرسي نتاعو. دونك باش نكملوا زاد نحكيو على لي بارتي اللي ولاو ادجستبل. دونك توا باش نحكيو على البارتي هذيا معناها اللي ولات اكستندبل. دونك فما كراهب لهنا تلقى ان مورسو هكا ان بتي ريكتانغل قدام اللي يبدا تنجم تعملو اكستنسيون كو سو سوا. دونك هذوما اللي نحكيو عليهم مينلي الكتريكال معناها وي نجم يكونوا ميكانيك مي الاكثريه بو افوار فريمون البوزيسيون اللي عبد يحبها دونك il vaut mieux انه يبداو معناها الريغلاج نتاعهم الكتريك. دونك البارتي لهنا فما كراهب تلقى فيهم ان بتي ريكتانغل لهنا اللي معناها اكستندبل. دونك تنجم تعملو اكستنسيون هكا يدخلش عليه كالقجر. اون كيستيون كي سو بوز علاش تصير الحاجه هذه. دونك بالنسبه للعبد دونك لهنا باش ناخذ شمامه اصغر كالعاده على جنب. دونك بالنسبه للعبد هكايا ساقيه طويل. دونك نلاحظوا انه مثلا الكرسي هذا في البارتي هذه ما فماش الثاي سيبورت لهنا بالنسبه للكويس نتاعو. دونك كي يبداو مده طويله ما فماش هكا سيبورت وكل شيء نجمو نركبو يوجوه شويه وكيف كيف زاد لهنا لي ميسكل يوليو يقلقوا. دونك يولي لازمو دونك يقف كوتي يعمل شويه تيرمون وكل شيء باش يتنحى البينز هذوك. وخطو كي تبدا فما بارتي لهنا انه اون بو لالونجي معناها تنجم مثلا تقدم تولي هكايا. بون هي غيالمون تبدا جوست على البارتي القداميه هكايا يعني جون تنجم تخرج هكايا شوي باش تعمل اكثر ثاي سيبورت معناها للكويس نتاعو. دونك لهنا يولي حتى عبد ساقيه طويل ما يستحقش انه يبدل الكرسي ولا حاجه وما يستحقش يعمل لي زاري فريكون هذوكم. دونك كي تبدا معناها فما البارتي هذه ادجستبل. بالنسبه للعبد ساقيه معناها قصير شويه ما يستحقش. بالنسبه للعبد ساقيه طويل دونك تصير لهم كليكستنسيون هكايا ويعملوا دونك ثاي سيبورت. دونك لهنا مازلنا نحكيو على دونك اون سكي كونسيرن لي بارامتر هذوما يتسميو بلوز او موان ستاتيك. يعني جونغ كي يبدا نجم العبد من الاول كي يطلع في الكهرباء يريقلهم وسي بون ياخذوا كيما هذوما. جوست اون نوت اللي معناها فما راهو توا في دونك في لا بلوبار دي شيز كي سون ريغلابل دونك الكتريكمون راهو فما معناها الفونكسيون تاع الميموري. ديكو مثلا كان كهرباء باش ياخذوها زوز ولا ثلاثه من الناس ينجم كل واحد يريقل الكرسي نتاعو وينزل على البوطون ميموري مثلا 1 ولا 2 ولا 3. دونك يولي كل ما يطلع في الكهرباء ينزل على البوطون هذاك او يطلع فيها عبد اخر وبدل الكونفيغوراسيون تاع الكرسي. دونك هذوما بالنسبه للي بارامتر ستاتيك يعني جونغ واحد كي يطلع في الكهرباء ينجم يريقلهم وسي بون يقعدوا كيما هم. تو باش نبداو نحكيو على كيلكو بارامتر ديزون ديناميك اللي تزادوا. دونك سو سون دي اوبسيون تزادوا للكراسي نتاع الكهرباء كالعاده ديما دون لوبجيكتيف انهم يخليهم دونك بلو كونفورتابل. دونك هذوما اللي عملتهم اون روج هما دونك لي بارامتر ستاتيك. باش نحكيو توا على كيلكو بارامتر ديناميك. دونك باش نحكيو مينلي على المساج فانكشن. une question qui se pose كيفاش ساعة دونك انتجرينا المساج فانكشن هذيا في كرسي. دونك الكرسي ما نشراو فيه يتحرك معناه مش قاعد يقدم ويوخر معناه غادي يسوق. زاد اون بار دوتر بار زاد كيفاش هذوما خليناهم ادجستبل. دونك ريالمون تحت معناها الكوير ولا التيسو اللي موجود لهنا في الكرسي راهو فما دي ساك كونفلابل فيهم هواء وفما ان بتي كومبريسور اللي خلاهم يتنفخوا والا يتفشوا سولون لوتيليزاسيون تاع العبد. يعني مثلا لهنا اذا كان لهنا نحبوا نسكروهم نعبيو فيهم الهواء دونك باش يسكروا لهنا وباش يضموا الترون تاع الباساجي اللي قاعد غادي. كيف اذا كان عبد الترون تاعو عريض وكل شيء ما حاجتوش بيهم دونك لهنا باش يتحلوا هكايا دونك يسوفي انا نفرغهم من الهواء. بالنسبه للمساج فانكشن سي لو ميم برانسيب. يعني كالعاده وراء الكوير مثلا ولا لهنا تنجموا تلقى يا اما كوير بيرفوري يعني منقوب والا تنجموا تلقاو ان تيسو. دونك لهنا
لي فونكسيوناليتي تاع المساج كي تنحي معناها البارتي هذيا باش تلقى بوكو دو بول نتاع هوايه هكا محطوطين دون دي ساك بلاستيك، العاده فما ان بتي كومبريسور سولون المود نتاع المساج اللي العبد يختارو. دونك كيما نقولوا باغ اكزومبل يحب المساج من هنا يكون بروغريسيف حتى لهنا، دونك من الاول هذوما باش يتنفخوا والاخرين يقعدوا مفشوشين، بعد هذوما هما ملي باش يتنفخوا والاخرين يقعدوا مفشوشين، وهكاكا دونك بروغريسيفمون تقولش عليه معناها غير هو العبد انه فما شكون قاعد يعملوا فيه مساج هكا دونك من ظهره لهنا حتى يكشف ساقيه. دونك كالعاده هذايا فما اون بارتي دو بروغراماسيون اللي معناها دونك تصير، وكيف كيف زاد فما اون بارتي كي ميكانيك كي فا جيري دونك لانفلاسيون اي معناها لانفلاسيون و ديفلاسيون نتاع لي ساك نتاع الهواء اللي موجودين لهنا. دونك حاجه اخرى زاده باش نزيدها لهنا اون سكي كونسيرن، دونك هذوما قلنا حاجات ديناميك، سيتادير ينجم العبد دونك في الانفوتينمنت في الاكران تاع الكهرباء ينجم يمشي للمود مساج نتاع الكراسي، يختار المساج اللي حاجته بيه. دونك هما ديجا يوريو يعني في الاكران يوريك بلوز او موان الكرسي شنو باش يعمل بالضبط. دونك سيتادير والعبد قاعد يسوق الانفلاسيون والديفلاسيون تاع هذوما قاعده تصير او فيور اي ميزور. دونك بورتون مش كيما هذوما يعني جونغ من الاول تفيكسي البوزيسيون تاعك. Juste une dernière remarque en ce qui concerne الحاجات الديناميك. Donc juste باش نفسر لهنا شويه. Donc باش نحكي لهنا على الفنتيليتد سيتس. Donc les sièges ventilés. Donc لهنا بالنسبه للي sièges ventilés donc ventilated seats. Alors, donc بالنسبة للسيج فونتيلي donc يبدا لهنا موجود في البارتي هذه يا اما ان كوير بيرفوري دونك كوير اما فيه دي ترو، والا تكون البارتي هذه تيسو باش ينجم الهواء يتعدى منها. دونك وتحت الكرسي لهنا دونك لهنا تبدا فما دونك نروحها فيها دي زيليس هكايا، دونك فاهم اللي هي فونتيلاتور، وباش تبدا تنفخ في الهواء لهنا الفوق في البارتي هذيا، وفما دي تيوب يتعدى فيهم الهواء كيف كيف زاد للظهر. دونك هذوما الفنتيليتد سيتس يوتيل على الاخر زاد في الصيف سورتو العاب معناها في ساعه ما يسخن وفي ساعه ما يعرق. دونك حتى ساعات الكليماتيزور هكا هاو تاع تبدا الكابين تاع الكهرباء بارده، مي العبد يحس روحه معناها باش فما دونك ريسك تاع انه يعرق. دونك بالنسبه للفنتيليتد سيتس يبردوا معناها حتى البارتي كي اون كونتاكت مع الكرسي. دونك لهنا جوست اون انيكدوت، راهو ديما لي فونتيلاتور نتاع الفنتيليتد سيتس تلقاهم اللوطه بالكل لي شيء على خاطر دونك ان برانسيب فيزيك كي سامبل يقول انه ديما الهواء السخون باش يبدا الفوق والهواء البارد باش يبدا اللوطه. دونك il vaut mieux المرحله تبدا اللوطه باش الهواء البارد نتاع الكابين دونك ولا دونك باش يبدا ديما في البارتي اللوطانيه، دونك الهواء اللي باش تنفخو باش يبدا هواء بارد ماهوش هواء سخون. دونك هكايا نجمو نكونو كما نحكيو اون جينيرال على السيتينغ بوزيشنز، حكينا على التكنولوجيز، حكينا شويه زاد على السيفتي اللي موجوده. ودونك بالنسبه من بعد العباد انتريسي برشا بالانتيريور ديزاين باش يزيدوا دونك يتعمقوا في الحاجه هذيا. ميرسي.